إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر.